أهلا بكم سيداتي وسادتي في هذه الحلقة المباشرة. كما وعدناكم بذلك منذ أيام، نستقبل مباشرة من الدوحة اللاعب الدولي السابق النجم والمدرب الحالي وليد الركراكي، اللي نحاولوا أن نناقشوا معاه يعني مسيرته الكروية منذ أول وهلة إلى اليوم، حيث وليد أصبح مدربا متألقا بعد أن كان مدربا مساعدا لفريق المنتخب الوطني المغربي إبان رشيد طوسي، ثم مدربا لمدة 5 سنوات ونصف للفتح، ثم مدربا للدحيل. فبزاف الناس نسوا بأن وليد كان نجما متألقا في صفوف المنتخب الوطني المغربي وفي صفوف عدة فرق. بونجور وليد. سالو، السلام عليكم أسامة. نحاولوا نتكلموا بالدارجه شويه، ولكن اذا كان شي جمل بالفرنساويه مرحبا بها، انا يمكن لي نترجم والناس راه متبعينا، ما كاين مشكل. انا تقترح عليك نبداو من اول وهله، نبداو ديال وليد ديال كورباي، وليد اللي كتقرا في الكليه وميم طون تيلعب كره في ان نيفو ان بتي بو كي ني با سي با لا بروميير ديفيزيون مي كوميم دون ان نيفو ناسيونال با مال. لا، بديت في الهوات. عندك الصح، بديت في كوربايسا، مدينة فين زيت في فرنسا، قريب من باريس، شي 30 كيلومتر. وبديت في الهوات، كانت لا سانكيام ديفيزيون ديال فرنسا، ديفيزيون 5. كان عندي 20 سنة، 19 20، كنت كنقرا. كنت جبت لو باك ودخلت لونيفرسيتي، والمدرب ديالي باش تشوف الكره كي دايره كان رودي غارسيا، اللي دابا لونترينور ديال الاولمبيك ليونيل، اللي يدرب مارسيل ولا روما. وتا هو كان كيبدا التدريب ديالو في كورباي، وهو اللي حتى لي الثقه باش نبدا الكره ديالي في الكره. واش انت بقيتي في كورباي باش تكمل قرايتك عاد تمشي لان نيفو سوبيريور، ولا سي اون كوانسيدونس كو الكونترا ديالك الاولى مع تولوز طاحت مع لا ليسونس ديالك؟ لا سي كوانسيدونس. انا ماشي كنت كنحلم بحال اي واحد اللي كيلعب الكره نكون بروفيسيونيل ونلعب مع بلادي ونلعب بروميير سيري لو غيف اي واحد اللي كيبغي الكره تكون بروفيسيونيل. بحال ما كتبليش ملي كنت صغير دير دي تيست في بزاف ديال لي كلوب، في ليل، في كون، في شاتورو، في ريد ستار. مشيت في اكانغون، اي موطا، وما هزونيش. كانوا كيقولوا اما راني جيتي كنت ترو فيو، كنت شرفت على الكره. دونك مع هذا المنظور بديت كنفكر على القرايه ديالي. و اون كونتر بارتي في جهه اخرى كنت كنلعب الكره في المدينه ديالي، بحال اي واحد في بلادو اللي كيلعب قريب الدار ديالو. الحمد لله، مره عندك زهرت تلاقيت مع هذا المدرب غيدي غارسيا، هو اللي ثق فيا، لعبني في ليكيب بروميير حتى لي الثقه. وواحد المره جا قال لي عرفتي لي كاليتي اللي عندك، انا لعبت بروفيسيونيل ونقدر نقول لك ولا بقيتي خدام ولا سمعتيني تقدر توصل تلعب بروفيسيونيل. في الاول كيسحب لي كيضحك غير باش يجبد مني ونحتي له في التيران بالحق. في الاخر كان عنده الصح، كان عنده الشوفه. ومن كوربي ما مشيتش ديريكت تولوز، مشيت للراسينغ دو باري. كان ان دي ميور كلوب في لا ريجيون باريزيان، مع الغيد ستار ومع الباريس سان جيرمان. وكنا في الاوات في 3 ديفيزيون. كان انطوان كومبواري اللي المدرب دابا ديال نونت وديال باريس سان جيرمان، كان كيلعب لهيه. وسي لا اللي شافوني الناس، اون فا دير هنا اللي لعبت لو ميور فوتبول ديالي باش تولوز جات لعندي باش تسيني برومي كونترا بروفيسيونيل. باش الناس يتبعونا، ما كنتيش اريير دروا، كنت ايلي دروا. لا، كنت اتاكون. ما كنتش تايلي، كنت اتاكون. كنت كنماركي لي بيت في الاوات، و اي مون ريكروتي في راسينغ باش نلعب اتاكون. ومن بعد من اتاكون مره كنلعب اتاكون، مره في جناب. وكنت كندورو في تولوز. الماتش الاول ديالي في بروفيسيونيل لعبت له اتاكون مع كون. دونك بديت اتاكون، ومن بعد مشيت مع غولون لجناب كوربيس في تولوز ياك؟ مع غولون كوربيس؟ لا، مع الان جيريس في على تولوز. جيغاز. على جيغاز وكان اه مدرب في تولوز. يمكننا نقولوا بان في المنتخب الوطني هو اللي ردك اريير دروا الزكي، ولا سي با اوسي؟ لا باسكو ان فيت كنت في تولوز كنت كنلعب اليي، اما اليي غوش اما اليي دروا. كومون في ليكيب ناسيونال كان جاب لي كويلو، كنت كنلعب في جناب. كنت كنلعب اليي دروا ولا اليي غوش مع امزين اريير دروا ولا صابر. ومن بعد ملي مشيت اجاكسيو مع رولون كوربيس، هو اللي رجعني اريير دروا.
وفي بروميير سيري بديت كنلعب اريا دروا مع اجاكسيون. ندوي على اول ماتش ديالك بقيتي عاقل عليه مع المنتخب الوطني المغربي ضد ليكيب دو لا كاتالونيا. لا بي باسك. بي باسك 3-2. وماركيتي بيت. خسرنا مارك سيليكسيون ماركيت بوت. البوت غير ماركيت واحد البوت وما كيتحسبش في لي ستاتيستيك ديال لي زيكيب ناسيونال باسكو ماشي ليكيب ناسيونال اللي لعبنا بها. دونك مي سي ان بون سوفنير. علاش بحال اللي كنقول ملي ديجا اول ماتش تجي مع المنتخب وعامين ولا 3 سنين قبل كنت في الاوات كنفرج فيهم في كاس العالم 98. وواحد المره كنعقل مع خويا كي ان غران فان دو ليكيب ناسيونال. كنا مشينا لمارسي نتفرجوا في ماروك فرانس. كان الماتش مارسي وكانوا لي زيسبوار ديال المنتخب لاعبين في مارتيك وكان رشيد توسي المدرب. سبحان الله باش تشوف كلشي قريب. ومشينا جوج تري بيل جينيراسيون ديال المغرب دي زيسبوار دايوغ ديال السفري ديال شكون كان كاملين كانوا سكيتسيوي رمزي زروالي. كانوا داروا 2-2 كونتر اون غروند ايكيب ناسيونال ديال فرنسا. جينيراسيون انيلكا انري انيلكا سانيول وكلشي. لا ومشيت تفرجت فيهم ويمكن عامين من بعد راني كنت كنلعب مع الدراري. دونك بحال اللي كنقول ديما ملي كتحلم شي حاجه خصك دير لو ماكسيموم باش توصلها وكلشي قريب. نعاود نرجعوا لاول ماتش اوفيسيال سيتي افيك كويلو توجور كونتر السينيغال à Rabat je pense. Nous دخلتي في دوزيام ميطون. نو بروميير ماتش ديالي مع المنتخب اوفيسيال في ليجيبت في مصر كاس العالم كاليفيكاسيون 0-0. لعبنا 0-0 من بعد المصر ومن بعد التوانسه في الدار كاليفيكاسيون كوب دافريك كنا ربحنا 2-0. وبيعوا بينالتي لي تونيزيان طلعوا المغرب ما كحجي مصطفى لو دوزيام ما كحجي وكاماتشو كان ماركا الاول. وكي دخلتي تعقل على الماتش ديال السينيغال 0-0 غابه. لا الماتش ديال السينيغال كان 0-0 كنت لعب ديجا قبل وكنت رومبلاسون دخلت في لاميطون درنا التعادل هو اللي خرجنا من كاس العالم. بون واخا الماتش الاخر هو اللي ما خليناش نمشيو بالحق. هذا الماتش باني ولا كنا ربحنا هذا الماتش كنا مشينا سيغ على كوب دي موند. انا نفكرك دابا في الماتش اللي خرجنا من كاس العالم. الماتش خرجنا من كاس العالم وافون لاريفي دو كويلو on a été joué en Namibie. Namibie exactement. Tout le monde a gagné en Namibie. 0-0 ou plus حنا parce que 0-0 contre un adversaire direct c'est pas grave. C'est 0-0 contre la Namibie qui était grave. وسورتو كاينه وسورتو حتى حنا في ان جروب اللي دابا ولا كنتي قلتي المغرب غيطيح في هذا الجروب اي واحد غيطيح كان السنغال الجزائر والمصر في الجروب دونك مع الناميبي وغير واحد اللي غيمشي لكاس العالم. فكر فيها دابا ولا كان اليوم لا كاليفيكاسيون تلعب هيدا في الجروب وهيدا خسرنا غير ماتش واحد. خسرنا مع السنغال في السنغال وما تاهلناش. Dans un match on a joué mieux que هما ils ont joué mieux que nous à Rabat. On a joué mieux que à Dakar. Je sais pas si tu es d'accord. كاينه سي فري في الدار كان خصنا نخسروا. دايوغ كان ان بيت اللي يمكن دخل ولا ما دخلش ما كانش. جو مزكيموش الشبكه من بعد il y a eu la fin de génération avec la CAN 2002 où on est sorti du premier tour contre toujours la du Sud à l'époque. واش ما تظنش qu'est-ce qui s'est passé بدك 2002 l'élimination avec Coelho et le début de la campagne 2004 qui est exceptionnel avec une nouvelle génération complètement différente. Jazaki وهز لي ريسبونسابيلتي ديالو ليدر مزيان. هي دابا صعيبه نقولها هيدا بالحق بحال اللي دار على لا جينيراسيون اللي كانت واعره هي ديال 98 ومشى مع نوفو جروب ومشى قال نلعبوا مع لي جون. دايوغ كنعقل كان تا شيبو كان معنا في الاول لي كاليفيكاسيون وما خافش يحيدو الوغ كان ان كادر دو ليكيب كيحيد صابر وحتى الثقه لي جون جاب دي جون اللي حتى ما كانش يعرفهم. حيد دابا مصطفى وتم مصطفى دونك هز دي ريسك حتى واحد ما تاق في هادشي
وبقى في بقى كنعرفوا الزكي مع الكاركتير ديالو، بقى في الثقه ديالو وإلا يو ريزون باسكو حتى الثقه لي جون جاب شماق، جاب يوسف، جاب زيري، جاب محا، جاب مختاري، جاب خرجه، عليوي، كانوا بزاف لي جون، دار انيس مع لي جوغ لوكو. avec Wadou Talal autour de لا Nibels. بدل لو سيستيم دو جو، بدل لو سيستيم دو جو اللي المغرب كان كيلعب 4 اللور، بدا لو سيستيم ا 3. انا il m'a reconverti في لا droite في هذا السيستيم، كان كيجي لي ا ميرفاي. و سيتي ان جروب، لا نيسونس دان جروب الصراحه. هاد الجروب ملي بدينا حتى واحد ما كان كيثيق فينا، درنا دي كاليفيكاسيون كان اكستراوردينير، درنا غير تعادل واحد يمكن شي با سيور وربحنا كلشي. ومشينا لتونس. تما كتابت علينا في ليزيماتوار. En plus, ouais. Aucun but encaissé. En plus, on a fait des bonnes. Malgré ça, personne ne croyait en cette équipe. حتى واحد ما كان تيق في الفرقه، حتى واحد. كاينه قبل ما نمشيو مالغري درنا دي كاليفيكاسيون مانيفيك، حتى واحد ما كان كيتيق في هذا الجروب باسكو حتى واحد ما كان معروف، اما نور الدين اما طلال كان كيلعب في باريس سان جيرمان، بون وادو باسكو كان كيلعب في لي زو اولمبيك مع السفري، مي لو ريست كانوا غير لي جون. دونك صراحه باش تثيق في هاد الفرقه تقول لك اش غيديروا، اما حنا اللاعبه والمدرب اللي كنا تايقين علاش كنا عارفين لا كاليتي اللي كانت عندنا. وشنو حيت depuis on est allé de déboire en déboire, à part peut-être les deux CAN 2017 et 2019 où on est passé, mais depuis on n'est pas passé guère au deuxième tour. شنو هي la force ou le point positif de l'équipe 2004 et qu'est-ce qui n'a pas marché après avec des joueurs de talent qui ont grandi dans leur club tous, on a plus pu passer au deuxième tour. C'est ça هذا هو النقاش اللي مع المغربيه. انا اللي باني لي وقع هي ربحوا بالزربه باسكو زيتي جون، كاملين عندهم 20 21 22 ووصلوا بروميير كومبيتيسيون ديالهم، وصلوا للفينال اللي المغرب ما مشاتش للفينال من 76. دونك شنو قالوا هما؟ وسي نورمال سي لا نوفيل جينيراسيون، واخا كنا ديجا في 2004 اش قالوا سهله كاس افريقيا، احنا جينا دغيا وصلنا للفينال وخسرنا مع البلاد اللي كانت اورغانيزا لا كومبيتيسيون، غنرجعوا للفينال. انا كنعقل ديما كنقولها، كانوا الدراري كانوا ماشي كاملين، كنا شويه كنبكيو سورتو لي زونسيان في الفيسيير، وكاين دي جون اللي مشاو قالوا علاش كيبكيو، وانا قلت علاش كيسحبكم ديما غتمشيو للفينال، يمكن هذا الفينال غنندبوا عليها. وهادشي اللي وقع ملي ما كتعطيش احترام في الكره، الكره كترد عليك. دونك هاد لا جينيراسيون اللي كانت دوغي، والصراحه كانت نورمالمون هي دير الكوب دافريك، كانت تمشي لكاس العالم، وفي الاخر بحال اللي قلتي ما دارت والو، سي مالوغو. Le point tournant de cette génération, c'est l'élimination contre la même Tunisie en octobre 2005 en Coupe du Monde. هذه واخا هيدا regarde 2008 ils font des bonnes qualifications، كانوا غايدوزو الماتش الاخر، يمكن كانت مع في الغانا كانت 2008. 2010 ما تاهلناش يمكن، ابخي يافي لي بروبليم، ابخي الدراري كيسحب لهم المنتخب ديالهم، ما تقدرش كاملي. ما قلت لك ما كتحترمش، يفو كري ان جروب، ليكيب ناسيونال سان جروب. ملي عندك ان جروب، ملي عندك لوميليتي، باسكو لافريك هي لوميليتي، لافريك ما فيهاش اسم، ما فيهاش ميم لا تاكتيك نقدر نقول لك ما فيهاش. سي ان جروب اللي باغيين يتقاتلوا، ان جروب كي في بيان بيناتهم، كي اكسبت لا كونكورونس، اللي فرحانه تجي تلعب على بلادها. كونت سا ديجا مينيموم غتحتي شي حاجه، et quand tu l'as perdu c'est difficile ترجع لك. Non mais qu'est-ce qui علاش واش سي زكي son départ qui était aussi fatal parce que après Zaki il y a eu Troussier, il y a eu Mohamed Fakher, il y a eu Henri Michel, il y a eu Roger Lemaire qui était double champion d'Europe et d'Afrique, c'est pas n'importe qui. Après il y a eu Guéret qui a réussi des merveilles à Marseille. Donc on n'a pas manqué de cadres, de noms. Qu'est-ce qui a justement انت قلتيها، كلشي تبدل اما اللاعبه، كاملين كانوا كيبقاو والمدرب كيتبدل وهما كيبقاو ولي ريزولتا ما كاينينش. ولا مشيتي غتشوف الجروب ديما كان براتيكمون 60% ولا 70% الدراري ديما كيكونوا سيتي لي ميم، ودوزوا 2004 2006 2008 2010
ولا شفتي ملي تبدلت شويه لو 109 comme par hasard رجعت la dynamique. C'est dur à dire hein, parce que لعبت معاهم mais aujourd'hui la réalité elle est ملي كترجع اللور c'est exactement ça. بدلتي زكي بدلتي فقير تروسي Henri Michel جا le maire les entraîneurs d'Azo c'est tous des bons entraîneurs علاش les bons entraîneurs مشاو اللعابه ديما كانوا كيبقاو المونتاليتي هي مهمه ولا مونتاليتي بانت لي كان ايرفي رونار جا حتى هو بدل بزاف د الحوايج وحتى اون اوت مونتاليتي وملي كتشوف لا مونتاليتي اللي حتى رجعت شويه المنتخب اللي كنا كنستناو مشينا لكاس العالم. الا سمحتي هو اللي بغيت يعقل ايرفي رونار الوغ 2012 مشينا دايرين لا كوب دافريك في جيبنا خسرنا مع غيريت سي بارتي ابخي ماتش اليميناتوار في الموزمبيق il perd 2-0 il y a Rachid Taussi qui arrive avec toi comme adjoint. On se qualifie, on va en Coupe d'Afrique 2013 avec un groupe qui n'était pas difficile, soyons honnêtes, il n'était pas difficile. À 2 minutes de la fin du match contre l'Afrique du Sud, on passe du premier au deuxième à éliminer. Et on retombe dans nos travers, avec beaucoup de changements. Donc, qu'est-ce qui s'est passé encore en 2013? Là-bas, Gabriel Kamoudari Moussaïd, responsable. Justement, chauffe, 2013, normalement déjà le Maghreb, les qualifications elles étaient mal engagées. On est جينا مع رشيد une situation d'urgence. كان أقل le match كان في أكتوبر يمكن. أكتوبر تأهلنا. Entre أكتوبر وكأس أفريقيا كان عندنا un match amical. كان مع التوغو في كازا كان أقل. وخسرنا. Donc عندنا un match باش توجد لا كوب d'Afrique. دابا ملي كنشوف بحال اللي قلتي tu prends le recul Hervé دابا وحيد دابا لو مير دابا تأز اي مدرب اللي جا في هاد الفرقه واخا كيدوز عامين كنقولوا لا باش يبني خصنا الوقت خصنا نخليو يخدم خصنا باش يشوف الدراري باش يدير لا تاكتيك وحنا مشينا مع رشيد توسي وبن محمود مشينا هاد كاس افريقيا مشينا مع ماتش واحد اوفيسيال لو ريست لي ماتش اميكو قبل لا كوب دافريك باش توجد on n'était pas prêt c'était trop tôt ما كانش عندنا باش نوجدوا الفرقه encore même comme ça on a pris des risques جبنا بزاف د لي جون on a pris des choix مع رشيد ملي ما جابش حسين دار الحمادي à sa place كان برديش كان امرابات حتى جاب البونو اللي هنا كان عقل في هذا الماتش اميكال ديال توغو اللي خسرناه جبنا رومان سايس حنا اللي جبنا الاوليين حتى واحد ما كان كيعرفو كان في كليرمون فيرون دونك بدينا بغينا نبنيو ريغاتا بدينا نبنيو حك ما باش نقول لك صراحه ما خلاولوش الوقت الرشيد ديجا حتى ولو عام كونطرا ملي كتحطي عام كونطرا المدرب اللاعبين عارفين ملي ما غاديش يبقى وكان عندنا ماتش قبل نديروا لا كوب دافريك باش تبني سيتي با يا با لا كوب دي موند كلها وليد لا مورا لا كوب دي موند هي داك لو ديبا لوكو بروفيسيونيل جوور دو فرانس جوور دو هولند ودخل فيه رشيد حتى هو مالوغوزمون كاينه Tanzania avec une majorité de locaux on a perdu 3 en Tanzanie كاينه بالحق هذه مور لا كوب دافريك مور لا كوب دافريك tu sais غنقول لك ملي كاينش ثقه في لونترينور سي تري ديفيسيل ليكيب ناسيونال ملي حنا خرجنا من لا كوب دافريك وانت عارف لا كابال اللي كانت على رشيد توسي كيفاش خرجنا من لا كوب دافريك وما كانش خسرنا ماتش درنا 3 تعادلات باش الناس يعرفوا خرجنا بحال اللي قلتي 5 minutes دو لا فان خرجنا من لا كوب دافريك مع لو بي اورغانيزاتور بالحق واخا هيدا سي با غراف مور هاد لا كوب دافريك انا كنعقل مزيان يا اون كابال صافي ما غاديش يبقى توت فاسون سيني عام الكونترا ديالو غيسالي في اكتوبر وعندنا لي كاليفيكاسيون في موا جوان كنعقل كان عندنا الماتش ديال تنزانيا في موا دو مارس ولا افريل عندك صح ومن بعد كان عندنا جوان لي دو ديرني ماتش دو كاليفيكاسيون قبل ما نمشيو لا كوت ديفوار و سيتي كومبليكي باسكو ابارتير دو سو مومون لا اللاعبين كانوا عارفين رشيد ما غاديش يبقى في راسهم دونك ما غاديش يحطوا لك 100% مش عارفين يجيو ولا ما يجيوش
فاصون المدرب ما غاديش يبقى، وهادشي اللي وقع الصراحه. اون بليس على فام هذه القضيه ديال المدربين عارفين المدرب وقعت لنا تبع ايرفي غونار. Hervé Renard a annoncé aux joueurs qu'il partait en Arabie Saoudite avant la CAN 2019. C'est très grave. C'est très grave. Après, moi, je peux pas dire. انا اللي كنعرف انا ان جوار باسكو انا دوزت لاعب. ملي ان جوار عرف المدرب ما بقاش في البروجي ديال لا فيديراسيون ولا ديال ان كلوب، سي لا ميم شوز ان كلوب. ملي كيعرف المدرب وكتشوفها سوفون في لي كلوب كيعرفوا منين المدرب ما غاديش يبقى، لو جوار مونطالمون صافي كيطلق ولا ما كيحتاجش 100% باسكو عارف ما غاديش تبقى. دونك واخا تخوت عليه واخا ما تعيطلوش كيقول انا خصني غير نصبر. وهادشي اللي وقع في 2013. مي اون اوكين ريغري. مره اخرى كنت كنهضر مع رشيد كنعقل ملي كنت جيت للمغرب، il a pris des risques في الاخر. الحمادي هو اللي كان لو تيتولير في لا كوب دي موند 2018 دونك سيتي ان بون شوا. امرابات كان ان تيتولير في 2018 دونك سيتي ان بون شوا. بونو ملي كتشوفوه حطيتي جبتي في لا كوب دافريك باش تعلم في الاخر. اaujourd'hui c'est un des meilleurs gardiens في المغرب. دوماج يا دي جوار اللي يتلفوا في اون روت بحال برديتش سورتو. كيفاش مسميه هذا اللي مشى لمارسيل من بعد؟ براده اللي حطينا له في الاخر دار ان شوا. هي اكزاكتومون عمر كلشي. دونك سي دي شوا اللي درنا. اون راجوني ليفيكتيف. مي سيتي اون بون اكسبيريونس بالنسبه لي ان توكا بيرسونيلمون. كانت لا بروميير اكسبيريونس ديالي في التدريب. تعلمت بزاف هذا العام. جو ريميرسيغي جامي اسي رشيد طوسي وتا رشيد بن محمود اللي تعلمت منه ملي كنت في المنتخب معاه. ما بوكو ايدي تا هو كان عنده بزاف ديكسبيريونس. دونك سي اون بون اكسبيريونس. تعلمت من الداخل شنو هي المنتخب بحال اللي كنقولوا. وكي جاتك صعيبه؟ باقي عاقل على بيان سور على النهار ديال يونس بن الهندا اللي عوضوا رشيد وما بغاش وخرج مقلق ومشيتي قبضتيه ودويتي معاه ولا معاك بلغه اخرى. وهنا واحد الموضوع فلسفي اكثر فيلوزوفيك. واش لي جوور ايسو de la formation française ou hollandaise ou espagnole d'abord, il y a beaucoup d'espagnols, italienne, واش خصهم ولا بدا ان انترينور تاع ايسو دو سيت مونتاليتي ولا يمكن لهم يندمجوا مع مدرب ديال البطوله الوطنيه؟ هذا سان ديبا نقاش كاين. لا ما سان فو ديبا. شوف اaujourd'hui اليوم كان لو جوار دو فوت يجي من اي موطع، يكون زايد فرنسا زايد في امريكان، اي واحد اللي عنده اي واحد عنده لا كولتور ديالو. هذه ما نقدروش نكذبوا عليها. ملي كتزيد فرنسا زيدتي مع عقليه ديال فرنسا. واخا راك مغربي والدم ديال المغرب كاين ومع العائله راك كتبقى مغربي وكتعرف وعندك ديك الدم ديال المغربي. بالحق عندك عقليه ديال الفرنساوي اللي تزاد في الالمان عنده ديك العقليه ديال لا ديسيبلين ديال الالمان. هولندي انجليزي اسبانيول. بالحق كره واحده هي كره واحده. ملي كتكون في التيران كاين هضره واحده. الكره كتهضر بلو ميم لونغاج بحال اللي كيقولوا. ونورمالمون ان بون اونترينور كيبقى ان بون اونترينور يكون من برا ولا يكون من البطوله. يقدر يكون من البطوله ويكون واعر وفحال يكون يقدر يجي من فرنسا وما يكونش مزيان. دابا لو ديبا اللي عندك الصح اللي خصنا نعرفوا سي حنا كمغاربه واش غتكون عندنا ديما ديك باسكو ديما كاين هذا لو ديبا. ملي كتخسر لا ملي كتخسر لي جوار لوكو عندهم الروح اكثر من لو جوار اللي تزاد في لوروب. ملي كتربح مع الجوار د لوروب ما كانش المستوى على لو جوار ديال البطوله. ملي مشينا بحال اللي قلتي لتنزانيا وخسرنا مع لي جوار لوكو، هاد الناس اللي كانوا كيقولوا خصنا نلعبوا دراري البطوله هما نيت اللي داروا في رشيد. دونك سي ان فو ديبا. ديما كنقولها يفو توجور نهار اللي نبغيو المنتخب تكون تري فور يفو ليغاليتي في كل شيء، في الصحافه في لي جوار في الجروب. خصك تكون عندك لي زون بوزيتيف. اي واحد تيقين في المنتخب، اي واحد ما يبقاش يهضر على هذا تزاد هنا ولا هذا ما تزادش هنا. خصنا نقولوا واش هذا مزيان ولا لا مع المنتخب. واش هذا كيحتي ان بلوس ولا لا. فهمتي هذه اللي مهمه. وليد انت خلقتي في فرنسا، عشتي مع اللعيبيه ديال فرنسا، عشتي لاعب في المنتخب الوطني، عشتي مدرب مساعد في المنتخب الوطني.
وعشتي مدرب الفتح 5 سنين، دونك تعرف اللاعب المغربي مزيان دابا العقليه ديالو. واش تظن دابا بصراحه بان اللاعب اللي عايش اللي ولد المغرب اللي عايش في المغرب في الوطن المغربيه عنده القلب على المنتخب والحب ديال المغرب اكثر من هذاك اللاعب اللي عايش في فرنسا؟ انا كنقول بحال اللي قلت لك سا ديبون دي جوار. كاينين اللي في البطوله كيجي المنتخب وما سوقوش، كيقول لعبت ما لعبتش اش غيوقع. وكان من فرنسا كيحلم يجي يلعب مع المغرب ويتقاتل. وكان نيت هذا اللي يتزاد في فرنسا ولا في المانيا اللي كيقول عيطوا لي ما عيطوليش ماشي مشكل. سا ديبون. انا تزيد فرنسا وكنت نقدر نموت في التيران على المغرب. كيفاش غتشرحها؟ وماشي غير انا، بزاف بينا. دونك انا ديما كنقولها سا ديبون دو جوور، سا ديبون دو لا مونتاليتي، سا ديبون دو بزاف حوايج، لامبيسيون ديالو، لامبيسيون. دابا اليوم نقول لك لو نيفو ديال الجوار ملي كتشوف الناس تيرو لا بونو من ماين هما من المغرب من السيري تا هو واكرد من البطوله اكرد من البطوله. بالحق باش تشوف باسكو انا موا شي سور لي ريزو سوسيو وكنهضر بزاف مع الناس. وكاينين واحد المره شربت واحد قهوه مع واحد مغربي هنا في الضحى قال لي ما كانش الناس ديال المغرب في هذا المنتخب. علاش كتقول هذا الشيء؟ واش الناصيري ما بقاش ديال المغرب؟ اكرد ما بقاش ديال المغرب؟ بونو ما بقاش ديال المغرب؟ قال لا كيلعبوا على برا. واش شنو علاش هادو ديال 98 ما كانوش كيلعبوا على برا؟ كاين لا كاليتي في المغرب، كاين لا كاليتي. بالحق خصنا نحيدوا هذا لو ديبا تزاد في المغرب ولا ما تزادش في المغرب. اي واحد ملي كيجي كيبقى مغربي. انا بالنسبه لي هي هذه لا مونتاليتي اللي كانت عندي، وهذه اللي كنشوف في الدراري كاملين اللي كيجوا المغرب يلعبوا. يسحب لك حكيمي اسامه، يسحب لك حكيمي ملي كيكون في الانتر ولا زياش ملي كيكون في تشيلسي، ما عندوش لا بريسيون ديال الكلوب ديالو باش ما يمشيش للمغرب. بحال دابا سورتو مع الكوفيد وكيجيو واخا كيعرفوا يمكن غيديروا صداع على راسهم، بحال كيجيو غير هادي كتبين لك ملي عندهم الروح ديال البلاد. دابا نوصل للمستوى التقني والتكتيكي. دابا انت عشتي مدرب 5 سنين للفتح، دونك تعرف اللاعب ديال البطوله. اليوم شنو ناقص اللاعب البطوله خصوصا تكتيكيا؟ تنظن تقنيا ما بيش. شنو خاصو باش يكون d'égal à égal avec le joueur venant de l'Europe؟ شوف اليوم انا اللي كتعجبني دابا في المغرب ديجا لي انستالاسيون. اون اريف او نيفو اوروبيان بوتيت ا بوتي حنا راجعين لوروب. ملي كتشوف لي سونتر دونترينمون، التيرانات ديال البطوله ملي كتلعب. انا كنعقل العام الاول اللي جيت كنا كنلعبوا في قنيطره واحد سانتيتيك ديال الزوار. كنتي كتلعب جديده، التيران ما كانش مزيان. اسفي عقلتي التيران اسفي ماشي ديال الكره قبل، كان الكره كتبومبا ما تقدرش تلعب الكره. دونك دابا تو لي تيران مزيانين تقدر تلعب الكره دو او نيفو، يقدر يكون لو ريتم. وملي كتشوف لا ريبونس عندك في اللي قلت لك، ملي كنقول لك بونو وكنقول لك الناصيري كنقول لك اكيرد ولا غنقول لك منديل ولا غنقول لك بزاف اللي غيجيو ان شاء الله، شنو لو بوين كومان ديالهم؟ كاملين داروا لا فورماسيون ولا لا بوست فورماسيون. الناصيري كان في الاكاديمي، اكيرد كان في الاكاديمي، بونو مشى صغير لاسبانيا، داز في لا سيغوندا بي ديال الاتليتيكو، تعلم، من بعد مشى يتعلم في لي غانيس يمكن ساراغوس. دونك سميتو. دونك ملي كتشوف لاعب مغربي ملي عنده لا فورماسيون، ملي عنده لا بوست فورماسيون اللي مهمه. علاش لا بوست فورماسيون؟ خصك تلعب، عنده المستوى باش يلعب لو او نيفو. المشكل ديال بزاف لاعب المشكل ديال بزاف لاعب ديال البطوله، المشكل ديال بزاف لاعب البطوله كيلعب غير على لا كاليتي انتراسيك ديالو. كان كيلعب في الاوات ولا كيلعب في الزنقه ولا كان كيلعب في الكلوب ديالو صغير، كيتريني غير 2 مرات في السيمانه، ومع لي كاليتي مع عند الله اللي حتالو كان كيقدر يلعب في البطوله وكيبان بالحق ما عندوش tous les à côté, le côté athlétique, le côté de la nutrition, le côté du professionnalisme. تعلم تنعس في الوقت، تجي في الصباح ساعه قبل، دير الفطور ديالك قبل ما تريني باش تكون عندك ديك لا ريغولاريتي ديال لو او نيفو. تقدر تلعب الاربع الحد وما كاينش مشكل. سي سا كي مونك. وان شاء الله مع لي سونتر دو فورماسيون في الفراقي، مع لي سونتر ريجيونو،
مع الترافاي ان شاء الله ديال لا فيدراسيون ديال لا دي تي ان. il faut du temps. يمكن dans 10 ans dans 15 ans غتجبر اي لاعب ديال البطوله المستوى ديالو تكون ما تسناش تيدير 27 28 باش يكون موجود. 20 سنه يقدر يلعب ديريكت في المنتخب. انا هادشي اللي كيبان لي. ولكن دابا انت 5 سنين وانت في الفتح، علاش واش ما قديتيش تضبط هذا الشيء مع اللاعبين اللي خديتي صغار في الفتح، واللي واخا داك الشيء بقاو عندهم هاد لي ديفايونس، هاد النقائص ديال البطوله؟ بالحق لا فورماسيون فين غنديروها؟ درنا ملي جيت للفتح بدينا لو سون دو فورماسيون بحال لا دوزيام اني ملي جيت للفتح لا فورماسيون حلينا لو سون دونترينمون. هما اللي بانوا فيهم مبارك وهادو لي جوار. اكزاكتومون مبارك منتصر ليموري باش كان في الاكاديمي ورجع لنا دار لا بوست فورماسيون ديالنا ازود شكون اللي كان ديك رمزي ديك راوي وسامراوي موهوب كنعرفهم كاملين. انا في الفتح كنت كنمشي نشوف لي زونطرينمون ديال المينيم كادي جونيور اسبوار. بالحق لا جينيراسيون تيموان الاوليه هي 99 2000 2001 ومازال هادو ماشي هما اللي غتكون انا بحال اللي غنقول اللي غتكون لا كريم دو لا كريم. نورمالمون 2003 2004 هما اللي داروا لا فورماسيون مينيم بروميير اني يو 15 بروميير اني تال دابا. دونك هادو غيوصلوا ان شاء الله دون 2 ans في الفيس غيكونوا عندهم 18 19 يقدروا يلعبوا. الا شتي ليكيب ناسيونال يو 20 ديال سميتو ديال اللي لعبات في موريتانيا فيها 5 من الفتح 2003. واش هاد 5 من الفتح يمكننا نتمناو باش يبقاو ماشي في نفس المسيره باش نشوفوهم في المنتخب الوطني مستقبلا، ولا حتى هما يضيعوا مع لا بوست فورماسيون ما يلعبوش ليكيب بروميير كاع؟ نو هادو قلتي دابا قلتي لا كلي السارود دابا هي لا بوست فورماسيون. دابا خصهم دو طون دو جو خصهم دو طون دو جو خصهم دو طون دو جو ا ان سيغتان نيفو تا هما باش يتعلموا باش يكبروا وباش من بعد ان شاء الله يكونوا في المستوى يربحوا دو طون دو جو. انا باش تقول لا فيلوزوفي اللي كانت عندي في الفيس باسكو حنا اوني لي بروميي لو بروميي كلوب كانت تطوان قبل. بالحق تطوان سالا وما داروهاش بحال حنا اللي درنا لا فورماسيون. ولا فورماسيون اللي مهمه اوني لي بروميير لي جينيراسيون بحال اللي كنقول. دونك خصك الوقت وغنديروا دي زيرور حتى في لا فورماسيون ديالنا غنديروا دي زيرور يفضل كوريجي مع لي زاني باش ان شاء الله دو ميوز اون ميو لا فورماسيون ماروكان غتكون في المستوى. بالحق اللي كنا بغينا انا ولي ديريجون ديال الفتح شنو شفنا؟ لو جوار ماروكان كيجي en retard à son au meilleur niveau à 28 ans 29 ans 27 ans. هنا كتشوفوا بحال باغ اكزومبل نقدر نعطيك ان اكزومبل جبران في الوداد شحال عنده في عمره جبران؟ 28 يمكن 28 لا 29. دونك سي با نورمال. فوالا سي با نورمال. حنا باغ اكزومبل كتهز واحد بحال مباركي اللي سي ان جوار دو تري غران تالون. ملي انا وصلت في 2014 كان في البطوله قلت شكون هذا وكنت كنعرفو من باسكو انا مش كمال دونك كنت كنعرفو. قلت شحال عنده في عمره؟ كان عنده يمكن 29 ولا 30. سي با نورمال. دونك شنو قلنا مع هاد لا فورماسيون خصنا نربحوا الوقت باش ماشي في 28 يكونوا في المستوى ديالهم يكونوا بعدا في 24 25 23. مي بالحق في لوروب وسامه اكيلاج يسون او توب ديجا 20 سنه 21 22. دونك خصنا نبدلوا العقليه ديال المدربين. مي خصك تبدل انكور بلوس. انا غنقول لك لا فورماسيون اليوم سا با با ايت سوفيزون. خصك تمشي ديجا سور لا بريفورماسيون. لا بريفورماسيون سي 8 11 ans jusqu'à 13 ans ومازال ما درناش حنا لا بريفورماسيون في لي سونط دو فورماسيون باسكو سي ديفيسيل انكور مع المدرسه مع بزاف حوايج. مي تقدر ديرها مع لي كلوب اماتور. سي بور سا كو لي كلوب اماتور مهمين. بوركوا فرنسا في الالمان في الانجليز في اسبانيا ils sont très forts très jeunes parce que déjà les clubs amateurs ديالهم واعرين. عندهم اي كلوب اماتور عندهم دي زونترينور ديبلومي عندهم دي انستالاسيون. ماشي عندك نص تيران على الكادي نص تيران على المينيم وواحد القانت على لي ايزيسبوار ما تقدرش دير حتى لي سيونس. ليه ملي غتكون في الكلوب اماتور غتكون عندك المستوى ديال لي زيدوكاتور غتحط لهم لي مويان باش entre 6 ans et 13 ans يخدموا مزيان. لي سونط دو فورماسيون ملي غيدخلوا لي سونط دو فورماسيون ils vont déjà être préformer les joueurs وغتربح الوقت. مي سا سي ان بروسيسوس. ولكن الفورماسيون اي بلو ديفيسيل ولي ثق بيا في المغرب. لا
بيان سور. شوف لان كاين اسامه، عقليه ديال دقه الجمهور، عقليه المسير، عقليه المدرب. شوف دقه عندك الصح بالحق. كنقول لك حنا دابا كنهضروا على بحال اللي قلتي على المنتخب بوغ لو جوار ايسو دو لا بطوله يوصل بكري ويكون تو سو بروسيسوس خصو يكون بري فورماسيون، فورماسيون، بوست فورماسيون. وان شاء الله ولا عندك غير 3 ولا 4 منهم خرجوا من هاد كلشي، هاد لو بروسيسوس غدير دي فينومين، غدير دي فينومين اللي غيحطوا لك. مي سي اون انفي، سي ان بروسيسوس اللي اي واحد خصو يمشي عليها. وبحال اللي قلتي كاين هاد لو ريزولتا. انا كنقولها، انا درت البطوله مع الفيس، مي مون بلو بو شالونج هي اكرد اللي شفتو لعب ضد البوروندي تيتولير. باسكو كان عقل انا في الفيس واحد الوقت كان كيلعب، كان في مزيان، كان في مستوى، وواحد الوقت سي نورمال في لا بوست فورماسيون اي با الو ان كرو، ان كرو. وكنت كنخسر ماتشات. مره اخرى هضرت معاك كنت كنضحك، واحد الماتش في اكادير حتى جوج بينالتي، الماتش اخر مع كنيترا خسر لي الماتش، والجمهور ديال الفيس كيقول لي وحيدو واش ولدو هذا كيفاش. وانا عارف كتدخل في لو بروسيسوس، خصك تضيع لي بوان، خصك باش الولد يوصل خصك تخسر معاه، وخسرنا معاه بالحق. اليوم حنا فرحانين. Ça veut dire que الرجاء والوداد ما يمكنلهمش يديروا لا فورماسيون. pour moi ولا باغيين يربحوا ويديو لي تيتر، ça c'est très difficile تحطي un jeune de. شوف الرجاء الوداد اللي عندهم جمهور وعندهم دي جوار يقدروا يديروا لا فورماسيون بالحق. ولا بدات بحال اللي قلت لك في لو بروسيسوس بري فورماسيون، فورماسيون، بوست فورماسيون. هاي دابا الرجاء عندها دي جوور جون دو تري بون نيفو دابا، ومازال ما تيقيش فيهم الناس، مازال ما تيقيش فيهم الجمهور، مازال الجمهور تيطلب انتدابات. لا تاقين. شوف داو البطوله الرجاء مع، علاش انا كنفرج وداو البطوله، واللي ما تقدرش تقول على الرجاء ولا كاين ان كلوب اللي كيلعب لي جون ديالهم هي الرجاء. باسكو ملي عندك بانون، حفيدي، بن حليب، عندك كيفاش نسمي مذكور فوالا لاغيير دروا دابا الهبطي دابا العرجون. ملي عندك 7 ولا 8 ديال اللاعيبه ديجا ديال الفرقه ديالك، الحمد لله شحال بغيتي. الناس محمقين يسحبوا. شوف اللي دارت البارسا اون فوا في لو سونتونير، حتى واحد ما غادي يديرها في العالم. ديك لا ماسيا اللي خرجوا ميسي وانيستا وشافي وبويول وبيكي كاملين في الوقت واحد، كاين غير البارسا اللي دارتها، فهمتي. مي tu peux pas avoir 20 joueurs, tu peux pas avoir 20 joueurs issus de la formation. ملي عندك 7 9 بحال اللي داروا الرجاء، دونك ça veut dire قادرين تقدر دير البطوله هيدا. بحال دابا جوور بحال حفيظي اللي en 2013 a été lancé en équipe nationale à 20 ans, ça fait 8 ans ومازال ما خرجش لذاك التنقيزه الكبيره. علاش؟ شوف انا بالنسبه لي وما بغيتش ندخل انا باغ اكزومبل في لي شوا استراتيجيك ديال لي كلوب. واحد اللاعب بحال حفيظي ولا ما خرجش على برا وبون مومون، من بعد كتقتلوا الولد، باسكو كيبقى بغيتي ولا ما بغيتيش ان مومون دوني كيشوف صحابو كيمشيو على برا كيلعبوا في لو تري او نيفو، يمكن في لوروب ولا في الخارج، حتى الفرقه ديالو. ان مومون دوني هادشي اللي كنقول لك على لا فورماسيون. نورمالمون خصك انت في الفرقه ديالك يكون عندك واحد بحال حفيظي اخر اللي غتقول له صافي غير سير ولدي، عندنا واحد اخر ما كاين مشكل باش نبيعوك، وانت كتربح الفلوس، الولد كتربحو، ويمكن يقدر يرجع لك بحال دار متوالي، يمشي على برا ويربح وكل شيء ويرجع لك ويعطيك. فهمتي؟ فهمت. دابا دونك المشكل دابا باش الناس يتبعونا مزيان، المشكل دابا في المنتخب الوطني ماشي مشكل ديال ولد فرنسا ولا ولد هولندا ولا ولد المغرب، مشكل ديال التكوين ديال واش واحد الجوار في الدول. حيت دابا مثلا تدوي مع الناس هكذا اش يقولوا لك؟ تيقول لك هادو دابا ولاد فرنسا اللي مكونين وهذا 2004 ما داروا حتى حاجه، ما ربحوا والو. دونك مع لي بوتوريس اون با با اتر بير. ولكن واش هذا ديبا؟ واش هذا نقاش؟ شوف انا كنت لاعب، دابا مدرب، وانا مغربي. اول حاجه انا مغربي. لو بوبوليس سهله ولا بغيتي تمشي بعيد خصنا نقولوا هي ما ربحتيش. والمغرب ربح اون فوا في حياته في البالماريس ديالو. عندنا غير كوب دافريك واحده في 76. علاش؟ لا 76. دونك الناس اللي كيقولوا ما دينا والو، هي ما دينا والو مع هادو ولا مع هادو ولا مع هادو، ما دينا والو مع المغاربه. دابا خصنا نعرفوا
علاش ما دينا والو كيفاش نقدروا نديوه سي سا لا كيسيون سي با شكون اللي غيلعب سي علاش on a échoué علاش on n'arrive pas à gagner pourquoi dans la culture des joueurs marocains اللي تزادوا على برا ولا تزادوا في المغرب on ne sait pas gagner en équipe nationale elle est là la question elle est là il est là le challenge بحال اللي كنقول c'est ça le challenge دونك كاين شي حاجه كي نو فونكسيون با في الفوتبول ديالنا كونوا واقعيين non ماشي شوف ولا ما كديش لي تيتر au niveau international ça veut dire qu'à un moment donné bien sûr كاين شي حاجه اللي ما مشاتش مزيان دابا باش تبقى تبكي على شنو ما درناش مزيان ça moi en tant que marocain ça m'intéresse pas parce que le discours ديال المغربي كيبقى ديما عقلتي في 86 في 2004 وفي 98 لا واش شوفوا القدام دابا مشينا كاس العالم بروميير شوز مزيان دابا كنمشيو لكوب دافريك ديما هذه مهمه بعدا قبل ما تحلم دي الكوب دافريك ومشي ديما للدومي فينال والفينال كل اعماين خصك تكون انت في ديرني كاري ديال لافريك بعدا هادشي خصك تقول من بعد ملي غتكون ريغوليي وغتجيبها لا كوب دافريك غديها سي سيور دابا نمشي واحد القضيه سهله l'Algérie à côté عندنا لي ميم جوو كل المغرب براتيكمون لو بروفيل قبل ما يجيب الماضي ما كانوا يديروا حتى حاجه خسروا مع البنين خسروا مع زامبيا في الجزائر جاب الماضي دار جروب حنا جا ايرفي دا ان جروب مشينا لا كوب دي موند دابزنا معاه دوزنا العام التالي كله ضده واش المنتخب المغربي اولا خصو مغربي باش يعطي شي روح زايده للعيبيه وثانيا واش هذا المنتخب المغربي واش المدرب في المنتخب المغربي ماشي مهم بزاف باش يجمع هاد نو شوف بالماضي ولكن كان يمشي لالمان ولا يمشي لفرنسا ولا يمشي لاسبانيا ولا يمشي لايطالي بالماضي سي ان غراند انترينور اللي خصك سي ان غراند انترينور اي دي بون جوور اللي عندك ان غراند انترينور اي دي بون جوور ça va marcher mais بالماضي علاش كان غراند انترينور باسكو عرف كيفاش يدير مع سون ايكيب ناسيونال بحال ولا كان مشى لاسبانيا ولا فرنسا غيعرف كيفاش يدير سي ان غراند انترينور جمال انا كنعرفو جلست معاه هنا في دوحه ملي جيت سينيت جلست معاه شرط قهوه معاه ملي كتهضر معاه سي ان غراند انترينور يبغيو ولا ما يبغيوش الناس باغ كونطخ اللي تقدر تقول على الجزائر سي برافو عليهم اللي جابوه حتى له الثقه باسكو ولا مشيتي بلاد اخر غيقول لك شنو دار بالماضي قبل ما يجي يهز المنتخب شنو دار فين كان حتى في المغرب عطينا الثقه لبعض الناس لا خصنا مازال نعطيو الثقه دابا اليوم دابا واخا انت معايا غندوي معاك بصراحه انا ما تنحشمش كاين جوج الناس اللي بداو يدقوا على المنتخب عموته وانت هذا واقع واش نكذبوا دونك تنظن الى باننا بان ما مشياش القضيه مع واحده اللي زوجيت اللي يمكن جا في واحد الوقت معطل المغرب خصنا نزعموا مع شي واحد فيكم لا انا ما متفقش معاك توا انا نقول لك صراحه شوف انا ديجا اول حاجه ما كندوقش على المنتخب وما كيعجبنيش من الناس كيبداو يقولوا خصنا نبدلوا دابا كاين ان انترينور هو واحد نبغيو ولا ما نبغيوش بدا البروجي مع لو بريزيدون دو لا فيدراسيون عندهم ان بروجي هي ان شاء الله نديو لا كوب دافريك باسكو خصنا نديوها هذه مهمه هاد جوج ماتشات اللي دازوا بالك لي بريميس لا كوب دافريك بصراحه لا بلاتي ما تدوش معايا كمغربي لا بلاتي لا هاد جوج ماتشات ما نقدرش نقبلها حتى الجمهور نورمال ما يقبلهاش بالحق كمدرب وكمغربي خصنا نخليو يخدم الراجل ويمشي لا كوب دافريك ومن بعد ملي غيمشي لا كوب دافريك ان شاء الله وهادشي اللي بغيت انا الاول انا ما كيعجبنيش ملي غنبدلوا المدرب صافي كاين مشكل وان شاء الله نديوها معاه علاش ما نشوفوهاش هيدا سي سا الفوتبول من بعد يجيبوا مور ايلي لوزيك يجيبوا لورون بلون يجيبوا غوارديولا يجيبوا مورينيو ولا الناس يسحبوا مع هادو نقدروا نديو كوب دافريك ولا نديو كاس العالم انا الاول انا نمشي نجيبوا الطياره ونحطوا المعموره ونقول له احنا معاك هيدا انا كنفكر هيدا بوتيت انا غلط ما انا ماشي ركراكي ولا عنده البروفيل ديال بالماضي باسكو الناس باغيين يقولوا راني بحال بالماضي لا حسين
دا الشان ودا هادي وديتي لي بغيتي. شوف المنتخب سي با ديتي ما ديتيش راك مغربي راك ماشي مغربي راك تعرف تهضر. C'est des détails où il faut avoir la confiance du peuple, il faut avoir la confiance de la fédération, il faut avoir la confiance des journalistes. Et la première des choses, il faut avoir la confiance des joueurs. هذه اللي مهمه باش تنجح في المنتخب. ملي جمعتي كلشي هادشي انا نقول لك الكره كتضرب في بوتو كتدخل. شفتي ديك البينالتي زياش غتدخل في بوتو غتدخل وغتمشي ديها. شفتي محرز ملي ضرب كوفره مع نيجيريا كتشم النيه ديال البلاد وديال اللاعبه في لو بون وديال كاملين مع الفرقه. سي سا اللي خصنا نتعلموا نبدلو. فو فيغ ان ايلون ابخي. علاش انا باغ اكزومبل لعبت في المنتخب كنت ادجوان. سي فري سور لو بروفيل تقدر تقول عنده كلشي ونقدر نجي وما ننجحش بحال ماشي مشكل واخا ما فوالا وبحال اسامه باسكو كنتبع بحال كاين شي مغاربه كيقول لك لا هذا المنتخب خصك تجيب لا ديشان بحال تقدر تجيب مورينيو وما تنجحش. زعما اللي كيسحب له كتجيب مدرب كبير وغتنجح ولا غدير ما ça peut passer comme ça peut pas passer. Ça dépend du feeling du projet. C'est trop de détails باش نقول لك. Par contre اللي نقدر نقول لك c'est انا je suis derrière l'équipe nationale, je suis derrière علي لوتزيك. نقولها لك من دابا وان شاء الله ينجح باسكو ولا نجح بلادي كنجح. نقولها لك نيشان زعما. ندوزو للفرقي ديال البطوله. جو سي كو الوداد اتصلوا بك في الاول العام، بركان اتصلوا بك من بعد، رجاء اتصلوا بك ولا ما اتصلوش بك ملي تتكلموا. علاش هذا العام ما بغيتيش ترجع للمغرب وليد ساشون كو سي لي 3 ميور كلوب اكطوالمون ماروك؟ شوف كان بزاف الناس ما يقدروش يفهموا باسكو اي مدرب جوستومون ملي كنقول كنبغي انا نبدل شويه العقليه de l'entraîneur marocain parce que انا ديما كنقول شي ان امباسادور. ملي جيت هنا في الدوحه شي ان امباسادور دو فوتبول ماروكان. الناس ما كيقولوش كيجي من فرنسا. هنا كنرجعوا على اللي قلتي في الاول. واش انا دابا هنا كيقولوا راني فرنساوي ولا راني مغربي؟ في الدوحه كيقولوا راني مغربي كيقولوش فرنساوي. دونك ملي كنكون هنا خصني نبين لي لونترينور ماروكان il est bon il est compétent. donc شنو انا ملي كنت في المغرب شنو كنا كنقولوا على لو كادر ماروكان؟ الكادر ماروكان il n'est pas professionnel. كيدرب فرقه ومن بعد كيجريو عليه كيجي شهر من بعد كيمشي يدرب فرقه اخرى. كيجريو عليه كيمشي يدرب فرقه اخرى وما كيرتاحش. دونك انا في العقليه ديالي كان خصني نرتاح ونقول لك الصراحه اسامه كان خصني نرتاح باسكو دربت ليكيب ناسيونال en tant qu'adjoint. من بعد j'ai enchaîné 5 ans et demi 5 سنين ونص مع الفوس وكنت كندرب ليكيب بروميير بالحق من 8 الصباح حتى 8 الليل. كنت في لو سونط دونطرينمون كنمشي نتفرج في لي زيكيب دو جون كندير لو بروجي من الصباح حتى العشيه كنفكروا في البروجي كنديروا لي ريكروتمون كنت كندير كلشي وخليت من جهه خليت لا في دو فامي العائله ديالي جو لي ساكريفيي على الكره وعلى لو فوس. دونك ملي جيت هنا ما كتبليش نبقى بالكونترا ديالي حتى الاخر. كنت مع لا فامي وكنت قلت لهم النهار اللي غنسالي مع الفرقه سي جو دوا با تيرميني مون كونترا غنقطع اون اني باش نرتاح باش جو موكيب اوسي دو مي زونفون وباش لينيرجي تاع انا ترجع لي باش نرجع في المستوى ديالي باش ان شاء الله النهار اللي غنرجع في المستوى ديالي. وكان الناس اللي ما يقدروش يفهموا كيقولوا علاش عنده عقل. لا قلت حتى الموا جوان ما غاديش نخدم. اون بليس عندي ولدي il va faire 18 ans غيدوز لو باك. دونك العام الاخر يمكن اللي غندوز معاه من بعد غيسافر ان شاء الله غيمشي يدير القرايه ديالو ما غاديش نشوفو كل نهار. دونك سيتي كلشي جات او بون مومون باش نرتاح. هذه المهمه جو موكوب دو ما فامي ونفكر في الكره. جاني بروفيتي باش ندوز لايف سي برو هنا. ملي عرفت كاين لا فورماسيون دو لايف سي برو دغيا جو مو سوي انسكري باسكو كيعجبني ديما نبقى نتعلم وندوز لي ديبلوم. دونك فوالا ساليت مع لايف سي برو مازال عندنا لا كاف برو ان شاء الله مع لا فيدراسيون. دونك وكنشوف لي ماتش وكنقرا كنشوف كلشي باش ان شاء الله العام اللي جاي سي ان بون بروجي ان شاء الله. تفكير لا في الوداد لا في بركه لا في الرجاء ما عطيتيش لراسك كيفاش يعني منين جاو هاد الفرص ديال الوداد ديال بركان ديال الرجاء
ما يعني تيلمون انت كنت ديسيدي بلا تكمل العام كله في الدوحه، كنت tu n'étais même pas donné le temps de réfléchir. اكزاكتومون. شوف باش نقول لك، دابا انت كتهضر غير على العقد ديال المغرب. بالحق جاولي بزاف د العقد، جاولي العقد ديال السعوديه، ديال الامارات، هنا ديال الدوحه، جاولي من لوروب دي كلوب دو دوزيام ديفيزيون. بالحق ما كانش التوقيت باش نديرها، باسكو في راسي، وكتعرفني انت، تبعتيني ملي كنت في المنتخب وكتعرفني، راني شوفير، مي راني عندي راسي قاصح. ملي كنقول شي حاجه كنديرها، وملي قلت غنديرها بقيت فير مع الماناجر ديالي. قلت له شوف، بلا ما تجي تقول لي لي زوف، انت عارف حتى الموا د جوان ما نخدموش، خدم على الموا د جوان. هادشي اللي اتفقنا. واش يمكن لي نقول بان وليد باغي دابا شي تجربه اوروبيه وما يرجعش للمغرب الا للمنتخب؟ نو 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 نو. اليوم نقول لك الصراحه، الفكره ديالي الاوليه بحال اللي قلت مع الماناجر، سي لا بروغريسيون كمدرب ديالي. ولا نقول لك صراحه، ولا شوف ان كلوب في في الجابون، نقول لك جابون، ويحطوا لي ان بون بروجي فين غنخدم وغنتعلم، غندير دي شوز اللي كيبان لي، ونتعلم اون نوفيل لونغ وان نوفو شامبيونا، وكتبان لي مزيانه لي، نقدر نمشي للجابون. بحال نقدر نجي للمغرب، باسكو الفرقه اللي غتصل بيا دي فوا سي الفيلينغ، غتقول شوف هذه مزيانه كنشمها، نقدر نمشي ندي دي تريت، ولا نقدر نبدي، ولا نقدر ندي. موا شي ان جوار، جيتي جوار كم سا، راني اونترينور كم سا. ما كنفكرش على الفلوس، ما كنفكرش على ندير الارقام باش نقول شي ان غران اونترينور كندير ارقام. كنمشي على الفيلينغ، كنمشي على فين غنكون مرتاح نخدم وندير لي زيدي ديالي. نقول لك الصراحه. دونك هاد القضيه ديال المغرب ما رجعش للمنتخب ما كايناش. يمكنك كان تجي الرجاء ولا الوداد في وقت اخر تجي. شوف بيني وبينك والله نقول لك الصراحه، باغ اكزومبل الرجاء، ولا ما كنتش في راسي، عندي ولادي ودرت في راسي لو موا دو جوان، وعندي واخا كان عندي عقد باغ اكزومبل مع فرقه في موا دو جوان، والله الا كنت نقدر 3 شهور نجي بطل ندربهم نعاونهم، علاش عارف عندهم مشكل ديال الفلوس. كنت نجي نقول لهم ما نخليش نجي 3 شهور نعاونكم. شفتي باش تشوف كيفاش نقدر نفكر. الرجاء ليفيكتيف اللي عندها عاجبك؟ ليفيكتيف لا اللي عندها ونقول لا شنو نقدر نقول لك. باغ اكزومبل شوف، نقولوا كنت فينيت في موا جوان، غنقولوا عندي عقد مع مع مارسي. مع مارسي تفاهمت معاهم بالحق، بين دابا حتى الموا جوان نقدر نخدم. كنت نقدر نقول لهم شوف انا نجي ما تخلصونيش، علاش انتم الرجاء غنعاونكم وغنحطي اللي عندي 3 شهور، وعارف ما عندكمش باش تخلصوني، حطيهم لاسوسياسيون اللي كاينه وتفاهموا. كنت نقدر نديرها غير باش نقول لك كيفاش نقدر نفكر، باش الناس ما يقدروش يفهموني كيفاش كنفكر. نقدر نديرها ونقدر ما نجيش، فهمتي؟ سا ديبون النهار اللي غتعيط لي كيفاش غنفكر وكيفاش غنكون. شكون يعيط لك؟ حيت انا كنت عارفك، انا عارفك قبل ما تكون مدرب، انا عارف كنت شويه تتميل للرجاء. عشت هذا الشيء انا قبل ما تكون مدرب. من بعد وليتي مدرب عجباتك الفاتح وبديت دير ليكيليبريزم اونتر لو واك لو رجاء. مي جو كخوا كو فون دو توا لا تشوا نو. والله نقول لك صراحه، انا تطواني، انا مغرب تطواني، انا شمالي كنموت على المغرب تطواني. شفتي تطوان دابا انت كتجبدني، نقدر ما تعرفش غدا نقدر نقول شوف تطوان مساكين عندهم مشاكل غنمشي غنعاونهم، نقدر. والناس ما يفهموش، غيقولوا كيفاش وليد مشى لتطوان. لا شوف وداد رجاء، نقول لك صراحه ملي وصلت المغرب ما كانش كيبان لي ملي كنت في فرنسا، باسكو كتبع البطوله بالحق. سي دو غران كلوب اللي عندهم جمهور كبير. اي واحد ولا جات له الوداد ولا الرجاء غيفكر، باسكو عندك الجمهور يربحك الماتشات فهمتي. وانا نقول لك صراحه، ملي كنشوف هذا الجمهور، ملي كنشوف هاد لي دو كلوب، نورمالمون سي دي كلوب اللي خصهم يكونوا ديما بحال الاهلي في لو كير دي بودجي اكستراوردينير. ما تقدرش تخلي بانون يمشي الاهلي، ما تقدرش تخلي انا عجبني الكهبي رجع في الوداد فهمتي. سي دي غران كلوب، خصهم يكونوا دي غران كلوب، خصهم يكونوا عندهم لو سون دونترينمون
بحال في لوروب خصو لو ستاد ديالهم، خصهم ان ريستورون ديالهم، خصهم كلشي. سي دي غران كلوب عندهم لا باز. دونك ملي كتجي هنا وكتشوف هاد لي كلوب كتقول فين ملي كتشوف هادشي تبات كو فيير. ملي كتشوف هاد الجمهور هذا نقول لك صراحه. نعم. ايوا هادشي واضح. غنقرا لك شويه ديال التعاليق. بزاف الناس اصحابهم اوني با اون ديريكت باسكو جو ني ريان لو مي جو في ليغ ان بتي بو دو كومونتير. يا سمحتي هذاك العز وتحيه تطوان، العز الوالد تحيه تطوان. خلي عليك السيد، بغيتي تردو راه جاوي بزز. لا انا ولا بغيت نردو حتى حاجه. بالعكس انا جو بريش لو فو بور افوار لو فري. الحلقه مسجله، الحلقه راه كاينه اون ديريكت. تنشكر بزاف وليد اللي تقبل، وتنشكر لا تكنولوجي الجديده اللي سمحت لنا باش نبقاو نعيطوا على الناس اللي تنعرفوا في الريزو ديالنا في العالم كله. تنوعدكم من اليوم كل سيمانه نجيب واحد et je vais vous surprendre. اجي لتطوان وهني راسك. حسيت بك باغي تجي للرجاء وتعاونها. وي مي با اوجوردي باسكو اليوم بحال اللي قال لك وليد عنده ولده تيدوز الباك وواعد مراته باش يبقى مع ولده حتى يدوز الباك، وانا فاهمه مزيان. انا عاد ولدي دوز الباك العام اللي فات، دونك تفهم وحيد. اونتر جو بونس اونتر كيومي تا فامي الجيريان، الناس الجزائريين. دونك وليد مراته جزائريه. انا ملي كنت عندو الاجاكسيو في 2004 كان ديجا ماريي. دونك من بعد قلت وليد عنده ديجا ولده في الباك، وعاد فكرت بان كنت عنده في 2004 اجاكسيو كان ديجا مجوج avec sa femme. عنده ولده عنده عام هي 18 طون دابا. زاد في اجاكسيو. دايوغ مازال كاين دي زانيكدوت هذاك. وليد رجاوي كنت تنقرا عند خالتك، قال لك واحد سيدي قرا عند خالتك. نتمنى نشوفك في المنتخب الوطني مدرب وطني ان شاء الله. بزاف الناس ils aimeraient te voir en équipe nationale, ça c'est leur souhait. Je sais que tu n'es pas demandeur, mais c'est leur souhait quand même. Nous ne sommes pas patients au Maroc. Il faut laisser les professionnels travailler, malheureusement, arrêtons de confondre vitesse et précipitation. Il faut du temps pour construire une équipe solide, sachant que l'effectif a été changé à 80%. يلا تهنينا. لا ما نبقاش هذه اللي فيها شويه السبان. الله يعطيك الصحه ودي سيركي. Donc la plupart des gens sont contents de t'écouter parler du football parce que c'est un plaisir. Sérieusement ماشي تنواجهك، انا ما تعرفش نواجه، انا شوي تري بروت ما تنعرفش نواجه. مي انا من 2004 ملي جيت عندك الاجاكسيو مشينا بقينا تنديو في الكره 7 ساعات يا عقلتي في واحد لوطيل حدا البحر. من تما وانا تتناقش معك عندي واحد البليزير خيالي باش ندير معك في الكره. دابا واحد الانيكدوت بغيت نفكرك فيها. الفينال ديال لا كوب دافريك دي ناسيون 2004 في لا ميطون دايرين 1-1. جا عندك ان جوور تونيزيان قال لك عندكم الزهر بزاف ياك عقلتي على ميطون. بالحق الصراحه سي tu te rappelles les 20 premières minutes عندنا الزهر كانوا يقدروا يماركيو جوج ولا ثلاثه. ما دخلناش في الماتش. ومن بعد سبحان الله باش تشوف الكره كيفاش كدور، من بعد دخلنا مزيان في الماتش، رجعنا وكنا واعرين وما بداو كيخافوا وماركاو هذا البيوت في التوقيت اللي كنا حنا مزيانين. ومن بعد شدوا توانسه كيعرفوا يشدوا. اللي نقول بان هذا هو اسوء ذكرى في حياتك ولا الماتش ديال لا كوب دي موند؟ انا باني اكثر هو ديال لا كوب دي موند. هو ديال لا كوب دي موند باسكو باش تمشي باسكو ديجا كنا خسرنا لا كوب دافريك معاهم، درنا التعادل في الدار، وهذا الماتش كان خصنا نربحوا وديرنا لو ماتش اللي كان خصنا نديروه، رابحين ب2-1 في تونس وباقي شي 15 دقائق وقفوا مازال اليوم وهما طفاو وما ما عارفينش كيفاش يقدروا يديروا. في الاخر جا البيوت ما عرفتش كيفاش ماركا الولد وما كتبش بالحق. شوف عادل الشادلي هو اللي قال لك في لاميتون عندكم الشادلي هو هذا كي تافي دي على ميتون ديال الماتش كاينه هو هذا تنعقل ولا تنعقلش؟ هو هذا اللي مشى يلعب في الرجاء من بعد. يا الرجاء اللي مشى يلعب في الرجاء من بعد. لا ضريف هو ضريف. ضريف سا بون غارسون سا هو اللي ماريان exactement tunisien exactement il y a du mélange. كما كان الحال تنتمناو نشوفوك عن قريب وليد. تنبغيوك بزاف المغرب هذا واقع. حتى الناس اللي واخا شويه كليفون في الفاس، حتى الناس اللي كنتو تقلقوا تيبغيو تسمعوا لك. لا بروف لو نومبر
de gens qui nous suivent en direct depuis tout à l'heure. الكرة المغربية بالحكا اسامه كنبقى في تحيه جو في سيس نسيت نقولها مي لي 5 ans et demi اللي دوزت في الفوس عمري ما غادي نساهم. حطاو لي واحد جريبه واحد الثقه اللي حطاو لي. هو خاف الاخر الجمهور انت كتعرف بحال اللي قلتي بحق ديما اللي انا مرتاح هي حطيت 200% في الكلوب حطيت حياتي جي ساكريفي بوكو دو شوز بالحق ردوهم لي الفتحيين الحمد لله. الجمهور يقول لي بغا انت عندك لو سول شامبيونات دو ليستوار دو فوس سا سي لي شيفر اي لي شيفر سون بيتو ما سي سورتو كو سي une belle histoire. ها الحمد لله جبناها دخلنا في ليستوار كاينه بيان سور. دونك حنا تنتمناوك تتمنى تنظن او فون دو توا باغي تمشي لوروب تدرب وهذا شيء شرعي وسي ليجيتيم ولكن تنتسناوك في ليكيب ناسيونال شي نهار ولا في ان غران كلوب ماروكان ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ميرسي اسامه بزاف وليد. اسامه شكرا شكرا اسامه كاملين اسامه ميرسي. كما كان الحال نتمناو بان هذه الحلقه تكون عجبتكم وهاد الضيوف يعني المهمين ديال الكره المغربيه يعني حلقه كلها معهم ديال سعد المكان تذكر فيها جميع الاشياء لا كلاعبين ولا كمدرب ولا كاطر ولا كحكام ولا تكون عجبتكم وتشجعونا اكثر باش نديروا كل اسبوع حلقه من في هذا المنوال اما مع لاعب دولي ولا مع مدرب سابق ولا مع حكم ولا مع مسير في كل المغاربه في كل انحاء المعمور. دابا بفضل هذه التكنولوجيا الجديده يمكننا نتكلموا مع جميع الناس في جميع الدول اللي كاينه وتنظن كاين بزاف ديال الاطر مغربيه وبزاف الشخصيات مغربيه كره القدم اللي تستحق واللي تنظن تكونوا تبغيو باش تعرفوا عليها اكثر. شكرا والى اللقاء في حلقه مقبله وفي ضيف مقبل ان شاء الله. الى اللقاء.